هذا ابنك ما شاء الله، وكان قسما بالله ما عرفته، ليش؟ لاني صار لي زمان ما شفته، ما شاء الله اسم الله حوله وحواليه، قديش عمره صار البركة؟ انهيلي الحلاقة فورا ونشف لي دقني. بس انا يا شوكت افندي ما كان قصدي اني قلت لك انهيلي الحلاقة فورا ونشف لي دقني. حاضر حاضر. نعم شوكت افندي. سيك، هي آخر مرة، أنت عملت بإيدك. امشي بابا امشي. ليش هيك عملت يا رضا؟ على أساس حضرتك بتعرف طبعه؟ إيه أنا بعرف، ظنيت حديث ابنه بسره، تاري مو فارع على دبره. إيه شو كان بدي بهالبلعوص ابنه يضرب هو والساعة اللي فات فيها على دكان.